يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد نزلتم اهلا ووطئتم سهلا خادمكم حاكم الطائف سامحوني سادتي جعلتكم تنتظرون كنت اقرأ في القرآن يعذروني لم يبقي المارون في بيتي شيئا اقدمه لكم سوى لعنتي فاقبلوه هنيئا مريئا ولكن حذاري ان تاكلوه ميئا لانني اخشى ان تتوحشوا فيأكل بعضكم بعضا يطبخوه ويفرشوه فوق رز امريكي ويفرشوا فوقه السمن العربي هكذا نحن العرب نأكل من سفنا واجعلوا ذبحي حلالا لأن في شرعتنا النحر حرام ليكن من الوريد إلى الوريد ودم الذي يسيل اشربوه نخل انتصاركم بحفاظكم على عروشكم وقروشكم. شكرا لكم يا سادتي لقبولكم مأدبتي فالجوع لا يرحم لترتوي عروقكم ولتنتفخ عروشكم. فأكثر ما أكره في الحياة الجوع والخنوع وصرخة المنجوع، وكل ما أرجوه أن تكتبوا على قبري هنا يرقب حاكم الطائف ولم يكن بخيلا على قومه وأهله بدمه ولحمه. تفضلوا يا سادتي تفضلوا، المنسف جاهز، سموا بالله وكلوا حتى تشبعوا. بعد ان يسخح الدم تصبح الكلمات حبرا على ورق.